حياكم الله متابعينا. الثلاثاء 14/10/2025 الساعة 9:45 راح يكون موعد لقاء مباراة العراق والمنتخب السعودي. والسعوديين هواي من عندهم جاي يهايطون بالتواصل الاجتماعي على كل مواقع ال social media ويقولون العراق من السعودية ويودع البطولة. ان شاء الله الفوز عراقي، واريد الكل تكتب توقعات نتيجة المباراة باكر. كل السعوديين ترى ذولي ابناء علي الكرار، ابناء العراق اسود الرافدين. هذا كلامكم وهايتكم ما يفيدكم. العراق راح يتأهل لكأس العالم وياخذها وبأرضكم، وانتم ان شاء الله نقول لكم hard luck، ما راح نشمت بيكم. فانا اقول لكم الفوز عراقي باذن الله، ومحمد وعلي وظهرهم.